السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. خوتي كما عدناكم أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا رانا عاودنا جبنا لكم salon marocain bleu foncé على الاولاني. خوتنا متابعين تاعنا تاع الصفحة، la couleur هذه جبنا لكم يعني تاع ال bois naturel. خوتنا شباب ما شاء الله، وكما نقول لك نوصف لكم صالون هذا خوتنا اللي راكم تشوفوا فيه deux banquettes. تفضلوا معنا، قربوا معنا شوفوا، فيه deux banquettes خوتي، finition ما شاء الله، plus table de coin خاوتنا، finition تحفة ما شاء الله خاوتي كيما راكم تشوفوا. عندك فيه table basse، plus deux poufs خاوتي. La couleur تاع الشورى تاعو في الباج. القاعدة تاعو ما شاء الله خاوتنا، يعني حاجة solide، حاجة confortable بزاف شباب. Plus خاوتنا table gigon، قعدوا معنا table gigon تاعو ما شاء الله، الزجاج تاعها في ال bronze، finition ما نحكي لكمش خاوتنا. تفضلوا عندنا المحل وتشوفوا بعينيكم، حاجة قوة. السعر تاع الصالون هذا خاوتنا، السعر تاع الصالون هذا اللي وريت لكم دوكا يواسي 16 مليون 800 بالشورى تاعو خاوتنا، ونزيد نطورو فيها. وفيها les couleurs خاوتي، فيه les accoudoirs كيما راكم تشوفوا، يعني بزاف شابين، finition ما نحكي لكمش خاوتي، شورى تاعو بزاف شابه، حاجة ما شاء الله. فيه les تاع حاجة قوة ما شاء الله خوتنا. دوكا نروحو la table la salle à manger تاعو خوتنا. Salle à manger تاعو فيها six chaises كيما راكم تشوفوا فيها، ست كراسة خوتي، finition ما شاء الله، زجاجة من فوق في البرونز، مخدوم هنا arrondi خوتنا، pieds تاعو بزاف شباب، حاجة solide. Hêtre خوتي، hêtre شغل كيما يقول لك ال hêtre ما عندنا ما نحكيو عليه. الكرسي تاعها خاوتنا كيما راكم تشوفوا، حاجة solide ما شاء الله. ال dessin داخل la table خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه، يعني بزاف شباب، جاها تحفة ما شاء الله. Derrière تاع la chaise تاعو خاوتنا كيما راكم تشوفوا. نزيدو نبينو لكم خاوتنا نبينو لكم la chaise تاعو خاوتنا كيما راكم تشوفوا. السعر خاوتنا تاع la table وحدها، السعر تاع la table خاوتنا وحدها تواسي 12 مليون 800، 12 مليون و800. والصالون خاوتنا اللي يحتوي على deux poufs و table basse و table de coin و deux banquettes plus table gigon 16 مليون 800 خاوتنا. كنتو مع salon marocain يعني اللي بزاف شباب كيما حنا جبنا، ان شاء الله نتوما يكون عجبكم خاوتنا. وكيما يقول لك يعني les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتي، وربي يحفظكم وتفضلوا لينا المحل ورانا نستناو فيكم، واللي راه intéressé يتصل خاوتنا، ومرحبا بكم في اي وقت، ورانا هنا باش نرحبوا بكم خاوتي. سلام.